اليوم جيت نشارك معكم كيفية تحضير ديال الأعشاب المنسمة، يعني زائد كيفاش كنحضر الزيوت اللي دائما كتشوفوني في لي فيديو كنخدم بهم، وصراحة كينفعوا بزاف سواء زيت المائدة أو زيت الزيتون باش نسمها. وغادي نهضر لكم على كيفية تحضير حتى الأعشاب كيفاش كنيبسها، وهكذا غادي ما تحتاجوش مازال تبقاو تشريوها وحضروها في المنزل، راه ساهلة جدا. زائد أن الرائحة ديالها كتكون مركزة وعاد كتكون صحية، يعني كتكوني حضرتي شي حاجة بيديك حسن ما أنك تشريها على برا. الوغ لهاد الغرض هذا غادي نبداو بالزيوت. غادي نحتاجو الفلفلة حارة، زائد قزبور حبوب، زائد اليازير، ورقة سيدنا موسى، غادي نحتاجو الزعتر وزعيطرة. دونك هادو هما الاعشاب المنسمه اللي كندير انايا في الزيت. هنا غادي نحضر معكم في الاول زيت الزيتون، وبنفس الطريقه تقدروا ديروها وتعتمدوها لزيت المائده. زائد واحد القرعه اللي من اختيار ديالكم، اختاروا نتوما اللي كتعجبكم، خذوا شي قرعه هكذا. انا غادي نوريكم البديل ديال هاد القرعه الا ما كانش عندكم، راه تقدروا تستعملوا غير هذيك اللي تيكون فيها لي صوص. دونك ديروا هاد الاعشاب كلها، ضيفوها في القريعه ديالكم، وعاد ضيفوا زيت الزيتون. هنا ما تنسوش تزيدوا اليازير، هاي ما تصورش ليا، يعني زيدوا الاعشاب اللي شفتوا معايا كامله، زائد اليازير حتى هو ما ترددوش تضيفوه، كيعطي واحد النسمه رائعه للزيوت ديالكم. بالنسبه للطريقه ديال التحضير ديالي الاعشاب، هنا حضرت معكم نفس الطريقه بزيت المائده. يعني في الاولى درت زيت الزيتون، وعاود ثاني درت زيت المائده. لما كانش كيعجبكم الحار ما ديروش الفلفله، وإلا كان كيعجبكم الحار عاوتاني بزيت تقدروا تزيدوا شويه ديال السودانيه اولا شويه ديال الهريسه، يعني بودغ غبره. بالنسبه للاعشاب ديالي انا، شوفوا انتم كيف ما كتشوفوا، كنجيب ورقه سيدنا موسى وكنيبسها غير في الظل، زائد هنايا الزعتر يعني كنشدو دوك الربيطات، كنشري ربطات وكنغسلها مزيان لان تيكون فيها التراب، كنحلها وكنغسلها مزيان وكنخليها تنشف او تسقطر في واحد الشبيكه. ومن بعد الا كان عندك الوقت ممكن انك تيبسها غير في الظل، والا ما عندكش الوقت مثلا واستعملتي الفران وطفيتيه، دخلوه لداك الصهد، غير الصهد ديال الفران، وها الاعشاب ديالكم واجده.